في سنة 2009 نزلت لعبة اساسن جريد 2 بنظام تشغيل بيجبرك انك تكون متصل بالانترنت طوال الوقت علشان تلعب. شركة يوبي سوفت كانت فاكرة انها اخيرا جابت الديب من ديل وعملت نظام حماية مفيش منه اتنين، نظام كانوا واثقين مليون في المية ان مفيش مخلوق على وجه الارض هيقدر يخترقه. بس المفاجأة النظام المنيع ده ما قدرش يصمد غير 9 ايام بالظبط. متخيل؟ مليارات الدولارات اللي استثمروها وصرفت على تطوير اللعبة دي طارت في الهوا في 9 ايام بس. لكن السؤال هنا ازاي ده حصل وازاي اصلا اي حد يقدر يخترق لعبة ويهكرها؟ بص يا سيدي، تخيل ان اختراق او تهكير اي لعبه عامل بالظبط كانك بتحاول تدخل مكان من ورا البودي جارد اللي واقف على حراسه الباب. قدامك حل من اتنين، يا اما يكون معاك كارت في اي بي الاصلي او يا اما تضرب وتزور كارت شبهه بالملي. زمان في عصر الاسطوانات هي دي الطريقه اللي كانت الالعاب شغاله بيها. اللعبه ما كانتش بتعرف هويتك الحقيقيه ولا انت مين اصلا، كل اللي كانت بتعمله انها تتاكد بس هل انت معاك كارت الفي اي بي ولا لا، واللي هو في عالم الالعاب بنسميه مفتاح التفعيل او الاكتيفيشن كي. فضل الحال كده لحد ما ظهر الهاكرز والقراصنه. عملوا ايه بقى؟ اخدوا المفاتيح دي ونسخوها ونشروها في كل حته على النت، وده خلى اي حد يقدر يحمل اللعبه ويلعبها ببلاش من غير ما يدفع مليم واحد. وطبعا الضربه دي تسببت في خسائر بملايين الدولارات لشركات الالعاب. المطورين بقى يقعدوا يضربوا اخماس في اسداس لحد ما طلعوا فكره كانت وقتها تبان انها عبقريه جدا. كتيبات الالعاب بدل ما يطبعوا مفتاح التفعيل على الديسك نفسه قرروا يخبوه ويحطوه في مكان جوه الكتيب ده، ولما تيجي تسطب اللعبه تلاقيها بتطلب منك طلب غريب جدا: لو سمحت دخل الكود اللي مكتوب في الصفحه رقم 14 الفقره الثانيه. تفتكر الهاكرز غلبوا ولا وقفوا عاجزين؟ لا والله، ولا تهزلهم شعر حتى. قاموا واخدين الكتيب ده كله من الجلده للجلده، عملوا له سكان ورفعوه على النت كملف بي دي اف، وبقى اي حد يقدر يحمله ببساطه ويطلع منه اي صفحه او الكود اللي هو عايزه. لحد ما دخلنا في فتره التسعينات، عصر الاسطوانات، واللي المطورين بتوعه طلعوا يتحدوا الدنيا ببرنامج اسمه سي دي روم، وقالوا بقلب ميت البرنامج ده مستحيل يخترق. النظام الجديد خلى الالعاب تطلب منك ان الاسطوانه الاصليه تفضل موجوده جوه الجهاز علشان اللعبه ترضى تشتغل اساسا. بس بالنسبه للهاكرز الكلام ده كان حرفيا نكته بتضحكهم، لانهم استوعبوا بسرعه انهم يقدروا يكتبوا برامج صغيره جدا بتعمل حركه سريعه قوي وبتضحك على اللعبه وبتوهمها ان الاسطوانه موجوده دايما حتى لو الجهاز فاضي وما فيهوش الهواء. وعشان كده لو تفتكر ايام ما كنا بننزل الالعاب المتهكره زمان كانت دايما بتظهر لنا على انها على شكل اسطوانه، واللي هو في الاساس مجرد محرك اسطوانات وهمي، برنامج صغير هو اللي عمله من العدم. دلوقتي بقى عندنا انظمه حمايه معقده ومكلكعه جدا زي الدينوفو وزي الدي ار ام، انظمه اداره الحقوق الرقميه. دي بتشتغل بالظبط كانها البودي جارد اللي واقف على الباب، بس وظيفتها انها تتاكد بشكل مستمر انك صاحب اللعبه الحقيقي، وده عن طريق انها بتبعت طلبات ورا بعض للسيرفر عشان تتاكد ملكيتك ليها. بس خد بالك، على عكس البودي جارد العادي اللي بيبص على بطاقتك مره واحده ويسيبك تدخل تعيش حياتك جوه، اما انظمه الدي ار ام بتفضل مراقباك ومفتحه عليك طول الوقت وتفضل تتاكد منك وتفتشك طول ما انت في اللعبه. ورغم كل الرعب والتعقيد ده، انظمه الدي ار ام هي كمان بتخترق. العمليه دي بتبدا ازاي بقى؟ بتبدا بان الهاكرز بيجيبوا ملفات اللعبه الاصليه زي ما هي من غير اي تعديل. ايوه زي ما سمعت كده، الهاكرز في العاده بيشتروا اللعبه الاول بفلوسهم وبعدين بينزلوا كل الملفات عندهم على اجهزتهم، لانهم بيبقوا محتاجين لملف التشغيل الاصلي اللي هو الاي اكس اي. اول مهمه ليهم هي انهم يفهموا ويحللوا بنيه الملف ده. الهاكرز المحترفين والتقال في المجال بيقدروا يعرفوا اذا كانت اللعبه دي محميه بنظام الدونوفو العادي ولا بنظام الدي ار ام بمجرد بس ما بيبصوا على البنيه الثنائيه الباينري ستراكشر. وبعد ما بيحددوا الهدف ويفهموا هم بيتعاملوا مع ايه، بيبداوا يستخدموا ادواتهم المتطوره والتقيله علشان يخلصوا المهمه. والاداه الاولى اللي بيستخدموها هي اولي دي بي جي، ودي عباره عن اداه لتصحيح الاخطاء بتسمح للهاكرز انهم يراقبوا اليه عمل اللعبه من جوه وهي شغاله في نفس اللحظه. بيشوفوا قدام عينيهم كل سطر من الكود وهو بيتنفذ، وايه اللي بيشتغل وامتى بالظبط، واللعبه بتشيك على ايه، وازاي بتتاكد من ملكيتك ليها على المنصات زي ستيم وايبك جيمز. نيجي بقى للاداه الثانيه وهي وحش المجال، برنامج اسمه اي دي اي برو، الاداه الرائده والاقوى في عالم الهندسه العكسيه. وعشان تفهم الاداه دي بتعمل ايه بالظبط لازم الاول تفهم يعني ايه شفره المصدر او الريسورس كود. المطورين بيكتبوا الالعاب بلغات زي السي بلس بلس او الجافا، ودي لغات سهله على البشر انهم يقراوها ويفهموها. بس الالعاب لما بتنزل السوق مش بتنزل بالشفره السهله دي، لا دي بتترجم لحاجه اسمها ماشين كود او لغه الاله، ودي لغه معقده جدا مش المفروض ان البشر الطبيعيين بيفهموها بمجرد النظر. هنا بقى يجي دور برنامج الاي دي اي برو اللي بياخد لغه الاله المعقده دي ويحولها لبنيه يقدر المطورين والمبرمجين والهاكرز يقراوها ويفهموها. الاداه دي بتحول لغه الاله المعقده للغه اسمبلي، لغه تجميع يقدر الهاكر يتعامل معاها. وبعدها الهاكرز بيبداوا يحللوا الكود ده بدقه شديده جدا علشان يلاقوا الاماكن والمواضع اللي اللعبه بتعمل فيها تشيك وتاكيد على الملكيه. وبكل بساطه بيشيلوا او بيعطلوا التحققات دي تماما، والجزء ده بيعتبر اسهل جزء في الليله دي كلها. الكابوس الحقيقي بيبدا بقى مع نظام دونوفو، على عكس انظمه الدي ار ام اللي اتكلمنا عنها. دونوفو مش بس بيكتفي انه يتاكد من ملكيتك للعبه، لا ده بيحمي قاعده الاكواد، الشفره البرمجيه كلها من اولها لاخرها. النظام ده بيزرع مسارات برمجيه وهميه ومنطق متلخبط ومشوش وفخاخ ومقالب في كل حته في الكود، وده بيخلي من المستحيل حرفيا على اي هاكرز انهم يفهموا البنيه الحقيقيه للعبه ماشيه ازاي.
ولما بتيجي تشغل اللعبه دينوفو بيشفر ملف التشغيل بالكامل ومش بيفك التشفير ده غير لاجزاء صغيره جدا من الكود وفي اللحظه اللي اللعبه بتحتاجها فيها بالظبط. يعني مثلا لو انت في مشهد سينمائي جوه اللعبه او في وسط معركه، النظام بيفك تشفير الجزء الخاص باللقطه دي بس، وفي وسط كل ده دينوفو بيفضل يراقب ويشيك بشكل مستمر هل في ادوات لتصحيح الاخطاء شغاله زي برنامج IDA اللي قلنا عليه، او هل في اي تلاعب بيحصل في الذاكره او تعديلات في الرامات، او حتى اي برامج او ادوات مشبوهه مستخبيه وشغاله في الخلفيه. ده مش بس كده، ده كمان بيعمل بصمه رقميه فريده ومخصوصه لجهازك ولحسابك على ستيم علشان يربط اللعبه بجهازك انت تحديدا، ولو النظام حس ان في اي حاجه مريبه او مش مظبوطه ولو بنسبه بسيطه جدا، دينوفو بيقوم مبوظ الشفره فورا وتلاقي اللعبه بتهيس وبتتصرف بشكل غريب ومستفز. وعلشان كده لو تفتكر النسخ المتهكره من لعبه GTA 4 كانت دايما بيبقى فيها جليتشات غريبه ومستفزه، زي ان الكاميرا تفضل تلف حوالين نفسها وما تقفش، او تلاقي العربيات بتسرع لوحدها بشكل عشوائي ومجنون. كل العذاب ده كان عباره عن فخ وتخريب متعمد من نظام دينوفو. طب ازاي بقى الهاكر بيقدروا يتغلبوا على الوحش ده؟ بص، فكره الموضوع بسيطه بس تنفيذه مش سهل نهائي. الفكره كلها ان لما دينوفو بيفك التشفير على حته صغيره جدا من اللعبه، الهاكرز بيبقوا قاعدين مستنيين اللحظه دي زي القناص بالظبط، بيقوموا لاقطين الحته دي وبياخدوها من الرامات في نفس اللحظه وبيحفظوها في مكان تاني على جنب. ولان اللعبه ما بتفكش غير فايتات واجزاء صغيره في كل مره، الهاكرز بيبقوا مضطرين يعملوا حاجه مجنونه جدا وبيبقوا مجبرين انهم يلعبوا اللعبه حته حته، لازم يلعبوا كل مهمه ويخلصوا كل نهايه ممكنه ويحملوا كل ملفات الحفظ او السيف فايل ويعملوا كل حركه جوه اللعبه ويستكشفوا كل ركن وزاويه فيها. كل التعب ده عشان يقدروا يجمعوا كل الاجزاء والفايتات اللي اتفك تشفيرها ويركبوها مع بعض من تاني علشان يطلعوا لك بالنسخه المتهكره. وعشان كده اختراق وتهكير الالعاب الجديده دلوقتي ممكن ياخد اسابيع او ممكن يوصل لشهور كمان، لان بعد ما الهاكرز بيجمعوا كل ملفات الميموري دامبس او تفريغ الذاكره اللي اتكلمنا عليها، بيرجعوا يستخدموا برنامج IDA برو من تاني علشان ينظفوا الكود او الشفره دي، بيشيلوا كل المسارات الوهميه والوظائف اللي ملهاش اي لازمه والفخاخ اللي دينوفو كان زارعها. بس المرحله دي بالذات صعبه ومعقده فوق ما تتخيل، لان لو فضل سطر كود واحد بس وهمي ما اتشالش، اللعبه ممكن تبوظ تماما او تكراش وتتجمد او تتصرف بشكل غريب ومش متوقع خالص. عشان كده مجموعات الهاكرز دي ما بقتش مجرد عيال قاعده في الضلمه، دول بقوا بيشتغلوا كانهم استوديوهات العاب متكامله تماما. يعني تلاقي المجموعه فيها مبرمجين ومهندسين عكسيين ومختبرين الالعاب ومطورين حزم، دي حرفيا منظومه متكامله ماشيه زي الساعه. وبالنسبه للناس دي الحاجه الوحيده اللي بتفرق معاهم هي السبق. اول ما بتنزل لعبه جديده محميه بنظام دينوفو بيبداوا سباق مجنون بينهم، يا ترى مين المجموعه اللي هتقدر تخترق اللعبه الاول وتكسر عين الشركه. بس خد بقى التقيله والمفاجاه اللي مش هتتوقعها، كتير جدا من الهاكرز المحترفين والمراقبين دول في النهايه بيتعينوا وبيشتغلوا في استوديوهات كبيره وشركات الالعاب. ليه؟ لانهم ببساطه بيفهموا النظام ونقاط ضعفه احسن من اي مبرمج تاني في العالم. ساعات الهاكرز دول بيكونوا احسن من الشركات اللي طورت الالعاب نفسها. والمفاجاه بقى ان القرصنه دي كان لها دور كبير جدا في ان الالعاب كتير تفضل عايشه وتستمر لحد النهارده. خلينا نكون صراحه مع بعض، كتير مننا ما كانش هيلعب العاب اسطوريه زي GTA فايس سيتي او GTA سان اندرياس لولا اننا كنا بناخد الملفات بتاعتها من واحد صاحبنا على فلاش 4 جيجا. معظمنا من اكتر من 15 سنه ما كانش في مقدرته اصلا انه يدفع ثمن لعبه، وعلشان السبب ده بالذات انتشرت حركات كتير قوي على النت بترفع شعار قوي جدا وبيقول لو كان الشراء مش معناها الامتلاك يبقى القرصنه مش سرقه. بس السؤال هنا، هل شايفين ان شركات الالعاب بقت طماعه وجشعه اكتر من اللازم؟ وهل فعلا مبرر اننا نكرسر ونهكر الالعاب طالما الشراء مش معناها الامتلاك الفعلي؟